الاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. يا عم بالصور يا عم تطلع شمالك يا عم. تعال تحب تتكلم؟ التليفون الكبير يعني نقعد عليها كنت في القطر؟ لا رايح. كنت في القطر؟ تحب تتكلم؟ تتكلم؟ ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ بس السواق قال لي والله ما في اي مشكله. ايه اللي فيها المشكله؟ ايه اللي حصل؟ الناس قاعده تصرخ دم حواليا، الناس قاعده تدوس عليا، وحتى كنت لابس نظاره حد داس على وشي كسرها لي، ما حسيتش بنفسي الا لما هم طلعوني من القطر. طب هو ايه اللي حصل من الاول؟ مفيش، احنا كنا قاعدين نحس ان القطر فرن مره واحده، لقينا البتاع بيخرج على الرمال، واحنا جينا قلبنا كنا قاعدين نحكي لقينا الحاجات بتطلع علينا ودم في كل حته، مره واحده يعني كله بقى بيجري ويبص على كله، مفيش حد كان. الحمد لله. حضرتك كنت في القطر؟ طيب
اقسم بالله انا صحفي وبعمل شغل. انا صحفي بعمل شغل والله. حد فيكم كان في القطر؟ حد يتكلم؟ كنت فيه؟ ايه اللي حصل؟ انت عرفت بالكويت؟ ايه اللي حصل؟ نعم؟ ايه اللي حصل؟ حصل خلي بالك الجميل لازم نتصل والله. الله يعينك. شيل العيال من عندك عشان يعرفوا يجوا. حتى الواحدة هو في حد واحد ما يديلك بقول لك ساعة كنت في القطر؟ قول له عايز تلاقي أول ما حادثة نزلت عايزين الحديد يا عم ارمي الحديد تديني وانت بتعمل سبعة مش حديد جاب وعرجال
انتوا ليكوا حد هنا؟ ليكوا حد هنا بتدوروا عليه؟ انا صحفي يا ابني ما تصورش يا جماعه، انا صحفي. ده اللي تصورك برضه. انا صحفي بعمل شغل. ما تصورش يا عم ولا صحفي ولا خرا، هتعمل صحفي تصور ايه اللي حصل يا جماعه؟ قول لنا ايه اللي حصل. ايه اللي حصل يا حاج؟ ايه اللي حصل؟ في اصابات كتير يا حاج؟ ما رحتش اسعاف طيب ليه؟ انت بترد على مين؟ النائب احمد بدوي رئيس لجنه الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات ونائب محمود توفى من داخل موقع قطار حادث طوق بمحافظة القليوبية. التحفظ على سائق القطار الدفع 30 سيارة إسعاف لنقل المصابين. تواجد اللواء عبد الحميد الهجان حافظ القليوبية في موقع الحادث. يا ابني بقول لك الراجل جاي من بره. مش بعرف اوصل. انا مش بسمع التصوير. انا صح انت كنت في القطر؟
على سيادة الطلاق. يعني بعد فوق بيبقى على الشمال. انزل من هنا عايز محافظة اهو. انزل. شويتك يا عسل. انزل. تعال. يلا يا باشا خش. طب يلا. طب انت فين بقى بالظبط دلوقتي؟ يعني بتقدر عدد الضحايا؟ مش عارف بقى كتير. لسه في ناس لسه في ناس طب خليك معايا. تعرف اللي حصل يا حاجة؟ يا حاجة؟ تعرف اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ ناس كتيرة ماتت. انت ليكي حد هنا؟ ليكي حد؟ انت بتوزعي مية على على انت ناشر صورة تقطعنا في الصورة عشان كده تنسى انت كان بالوزير. انت كنت في القصر؟ فين دي؟ عرفت اللي حصل؟ طلع بس مباشر اللي حصل حطينا تمام. حطينا في جملة مفيدة يا ابني ميتين اطلقنا. بالله. في ضحايا كتير يا حاجة؟ في ضحايا كتير؟ انتوا عرفتوا ازاي باللي حصل؟ انتوا من جيران هنا، انتوا عرفتوا باللي حصل ازاي؟ الاسعافات عماله تصور
رجع ليه يا جماعه؟ هنا هو يا ابني في الاول. ايه اللي حصل تاني حاجه؟ انت كنت نايم في القطر؟ كنت نايم يا ثاني عربيه. العربيه دي قبل المكان. ايه اللي حصل بقى؟ حاسس نجينا كده نجينا الناس كلها موتور معهم تنزل وتتنطط من وانت في قلب القطر، العربيه اللي انت كنت فيها اتقل. مش مصدق نفسي لغايه دلوقتي. كان الساعه كام بقى الحادث؟ حصل امتى؟ الساعه كام؟ كانت حوالي الساعه 2 الا تلت او حاجه زي كده، معموله دي واحده وتلت شغل. كنت رايح فين بقى؟ كنت رايح نازل بنا واغير ليميت خمر. اه ما حصل زي ما انت شايف. انت شغال ايه يا حاج؟ انا ببيع ملابس يا حبيبي. بس على باب الله بس. اول مره يحصل لك الموقف ده؟ اول مره يحصل لي. حسيت بايه بقى وانت في القطر؟ اقول لك انا كنت نايم يعني. ما قدرتش بنفسي بالشيء. صحيت على فزع بقى. الفزع طبعا، والناس لما تقول اشهد ان لا اله الا الله. واللي زي ما انت شايف المنظر. في ناس كتير اتصابت؟ كتير. ده غير اللي مات وغير اللي طلع واللي حواليه تاني. لسه ديك شايف العربيات كلها مدمره. بضاعتك بقى سليمه؟ بضاعتك سليمه؟ ايوه بضاعتي سليمه مفيش حاجه. طب هما بقى بيقولوا ايه السبب؟ ما حدش قال قدامك السبب. انا ما اعرفش. ما اعرفش بيقول لك يعني انت تبقى نايم وتلاقي المنظر ده قدامك. انت قاعد على شنطه البضاعه بتاعتك صح؟ ربنا يعين. الحمد لله. اهم حاجه البضاعه ما حصلهاش حاجه. اهم حاجه انا ازاي بالبضاعه صحتك؟ بتاعتي. اهم حاجه انا مش مصدق نفسي بدي اخد اللي عايشه. انت مش مصدق نفسك اللي انت عايشه؟ مش مصدق نفسي طبعا. جاي من النوم وقاعد مفزوع شايف المنظر. الحمد لله. الحمد لله. المفترجه مش عايز يبهدلنا ولا يبهدل عيالنا ورانا. الحمد لله. عندك كام عيل؟ عندي 4. عندي حوالي 4 سنين. ولادك بيدرسوا؟ لا فيهم 2. واحد مخلص واحد جديد. والتاني صغير. شغالين يعني بيساعدوك؟ بيساعدوا كده على قد ما يقدروا. طلبة طبعا زي ما انت عارف. بس هما بيقولوا 5 عربيات اتقلبوا، خرجوا عن هو من اول مكيف. من اول مكيف. هو كانوا عربيات مكيفة ولا؟ ايوه ما اللي ورا كله مكيف. 4 عربيات 5 مكيف. والله الطيران واقفين عشان من اول لحد من هو لغايه قدام. بس السرعة بقى الأهالي اللي حواليكوا أنجدوكوا بسرعة، الأهالي اللي في الغيطان واللي حواليك. ما حدش انجد حد. ما حدش انجد حد. اللي صح نزل واللي عربيات المكيف زي نفسه كله فيه. هو حد انقذ حد يا باشا. النائب أحمد بدوي رئيس لجنة الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات
ونائب مدينة توخة. من داخل موقع قطار حادث طوق ومحافظة القليوبية. التحفظ على سائر القطار. الدفع 30 سيارة إسعاف لنقل المصابين. انت فين يابا؟ انا معيش رصيد. تواجد اللواء عبد الحميد الهجان محافظ على القليوبية في موقع الحادث. واد بعيد ليه يا عم؟ يلا انا عشان واحد منهم ماشي بص. ايه العربيتين المقلوبين دي يا ابني؟ بقول لك الراجل جاي من بره. الله ينور عليك. وانت على يمينك وانت طالع القاهره كده. الله ينور على سيادتك. تمام. يعني بعد توخ بيبقى على الشمال. انزل من هذا عايز محافظة. انزل. انا هنا في وسط الناس. روح ايدك يا عسل. انزل. لو هتروح المحافظة. تعال. يلا يا باشا خش. طب يلا. طب انت فين بقى بالظبط دلوقتي؟ يا عبدو. خليك